السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مول في مغرب جيمر. طبعا هذا الفيديو يا شباب كيف تسوون هذه الدائرة اللي بإصبع. طبعا اكتشفت بأن هواية يعني ناس يدورون عليها، فهاي تفيدكم بالشرح. طبعا هاي باعوا، طبعا هسه انا حاط 4 اصابع على الشاشة باعوا. وطبعا كيف تسوونها، راح نبدي المقطع. اول شي تروحون على ضبط، بعدين تروحون على هاي حول الجهاز، بعدين تروحون على هذه، تظلون تضغطون عليها، تظلون هيك تظلون، اذا ما صارت تروحون على هاي رقم الاصدار، تظلون تدوسون عليها، واذا ما صار اقصد يعني تظلون تضغطون عليها لحد ما يطلع لكم هاي باو خيارات المطور. طبعا تدوسون عليها وتروحون تنزلون، تروحون عند عرض المساحة، عرض اللمسات. طبعا هي تكون هيك، فراح تفعلونها راح تصير عندكم هاي. هي هذا هو كان المقطع يا شباب. اتمنى لا تنسى اللايك والاشتراك والتعليق. مع السلامة.